بس ده عامل لك حتتين برضه جامدين. ها؟ جامدين، شفت ده بدل رخام ده حاجة مستوى ده يا صاحبي، ما يركبش هنا ده خالص، لا وما يطلعش. ده؟ ها؟ إيه بقى أنا بعمله دافن، لا بيبقى 3.5 4. استلمتهم خلص ولا لسه؟ هي خلصت. خرج له مخرسان؟ نعم. لا ما هو كان في واحد